Guys شفت وحده لفتتني نظري قاعدة بسيارة، بدي اعرف شو سر جمالها. تعالوا تعالوا معي الحقوني، كثير مهضومة البنت وقاعدة بسيارة. Wow. Hi، sorry، hi، sorry، في اخذ من وقتك دقيقة بس؟ معك سمير هاشم من page دكتور بيوتي. عم تحكي على التليفون guys. Hi، sorry، كيفك؟ تمام؟ Ça va؟ معك سمير هاشم من page دكتور بيوتي. Hi. بدي اقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ صراحة وقفت حب. Wow، اللي بيوقف بحب هيك بيصير حلو؟ أكيد. وغيره شو سر جمالك؟ ال music. Wow، خطيرة هالبنت عن جد. أنا دي جي وكثير بحب ال music، so اسم الله، wow wow، بيلبق لك عن جد. بقى بدي اقول لك، انت عامله شي عمليات تجميل او بوتوكس او filler؟ ليه هالسؤال؟ هيك بس. إنه إيه، filler، jawline، أسناني. Wow، ال jawline كثير حلوة. Guys، فيني اعرف ال price قد ايه كلفوك؟ اسنانك وال jawline والبوتوكس. Okay، 250، 250، أسناني 4000. Wow، كثير حلوين عن جد اسنانها. طيب بعد بدي اسالك، انت مع التجميل ولا ضد؟ أكيد مع. مع أكيد. التجميل. Definitely. شو مهضومة. طيب وشو بتعطي نصيحة لكل امرأة لتحافظ على جمالها؟ توقفي تحبي هي one. Wow. ثانيا تحبي حالك، ثالثا تسمعي music، ال music تبعي انا. Guys، البنت خطيرة كثير ومهضومة. بدي اقول لك اول شيء thank you كثير لإلك. حياتي. Sorry قطعتك على التليفون. لا. بس لفتي لي نظري من هيك قاعدة بالسيارة، قلت لازم اجي اسالك شو سر جمالك. Thank you. ميرسي كثير، nice to meet you، bye bye.